وصية من اخوكم من ترجعون، يا من رجعتكمن بالسلامات، اريدا من مذاخركم بساطيل وحطهن فوق بيت مزهريات. وصية عندي يمكم من ترجعون، يا من رجعتكمن بالسلامات، أريدا من مذاخركم بساطيل وحطهن فوق بيت مزهريات، وقولا مال خوت الداسة والقاع وبيهن زلزلة ونص السماوات، وذب قلادتي والبس قياطين، وين القى بقداستهن قلادات. اش كم حلقة بديكم يا العراريس نعوجا من لسان البندقيات، للترباس بيتو انتم ايجار ورواتبكم قضن قبل الاجازات. للترباس بيت وانتم ايجار ورواتبكم قضن قبل الاجازات، جيتوا بلا مقابل يا الوحيدين الما دورت ويا الوطن مالات، عبنكم بالزغر نمتوا بكواريك هزتهن دين الهاشميات، يا المبخرين كم حرمل عرابيد بصدركم ما تمض لسعة الشيلات، دمكم ما غلى لنكم كريمين وترستوا القاع من دمكم كرامات، عذرونا نتوسف من تطيحون على ظفركم تحل كل الحرامات، القصايد ما حوتكم والدواوين مساحتكم كبيرة على المساحات، لقينا وصافكم مو بالدواوين صورة وصوت موجودات بايات، منهم من قضى نحبه ومنهم ينطر ما تعب من دم، ومنهم تنشد ذول ياهم ومنهم هذول الما توصفهم كتابات، وبوقت للعرب ما ظل حتى تاريخ، يا تاريخنا اللي ينطر بطولات، انتصار السيف عالدم خطة حسين ولعبت الخطة صح من صحته هيهات، انتصار بكل معارككم تجيبون، شنو متنسية أمكم بانتصارات، شنو متنسية أمكم بانتصارات.